Donc, après avoir vu et expliqué le texte argumentatif, donc on entre les détails de ce genre de texte pour comprendre mieux. Très bien. Où allons-nous voir le vocabulaire de l'argumentation. D'accord? Donc, pour exprimer une opinion, celui qui parle ou bien qui écrit, des arguments, اللي يحب يقنع بالرأي ديالو لازم يستعمل حجج داكو وعلاش بوكوا نسقسو دايما نسقسو لا كيسيون بوكوا بوغ الوغ انا دي نستعملو دي زارغومون حجج وعلاش بوغ ايسيي دو كونفانكر لادفيرسير بيقول باش نسيي نقنع الرأي الاخر داكو باش نسيي نقنع الرأي الآخر ويولي يتبع لا تيز ديالي يقدر يتبع لا تيز ديالي كيما يقدر يكون كونتر لا تيز ديالي كيما يقدر يكون العكس تاع لا تيز ديالي غوفوتي لا تيز واش معناتها غوفوتي لا تيز حب يقول يكون عكس الفكرة المطروحة في النص تري بيان دونك نبداو دوكا بلي مو دو لارغومونطاسيون لي مو دو لارغومونطاسيون الكلمة الأولى اللي نشوفوها اون اوبينيون Une opinion, les élèves, il y a une idée. C'est quoi l'opinion de l'auteur dans le texte? Il y a le fikra. Qui va trouver l'opinion? Trouver sous forme d'une phrase normale. Comme toujours, tu vois, personnellement ou là à mon avis, l'essentiel ou là trouver le jeu. Hadak ya doul ala ra'y al katib. Argumenter, il y a soutenir une idée. Argumenter, il y a soutenir une idée. Je peux dire, Anna Rani m'a dit le fikra. Elle a dit Rani m'a dit le hujaj, bach n'a Refuter ou chnou hiya, l'axe refuter, il y a s'opposer. Vid le fikra. Anna n'a dit qu'on avec l'idée, n'a dit qu'on axe. Machi lazm aliyan qu'on m'a l'idée, n'a dit qu'on axe had le fikra. S'opposer, je peux dire, vid le fikra. Convaincre, il y a l'iqna. Donc, le texte argumentatif, le but de l'auteur, le but de dialogue, le but de l'auteur, c'est quoi? C'est convaincre, ou bien persuader. Ça fait le but de dialogue, ou il y a l'hujjaj, ou il y a l'afkar, pour l'iqna, les gens qui écrivent, dans le nas, ils sont dans le dialogue. Comprenez? C'est le but de dialogue, c'est convaincre, je vais dire l'iqna, ou persuader. بيرسواد هو ثاني الاقناع بصح يستعمل كلمات فيهم مشاعر فهمتوني صافي بيرسوادي و كونفانك هما كيف كيف الاقناع تري بيان تام هو الموضوع لو تام هو على واش راهو يدور النص كامل نقدروا نقولوا لو سبور نقدروا نقولوا لو راسيزم كيما راكو تشوفوا بزاف نقدروا نقولوا لا بوليسيون نقدروا نقولوا بزاف افكار هو الفكره العامه الاسئله المطروحه باش نلقاو لو تام اللي قادرين يعطوها لكم في الاختبار يقول لكم كو دي لوتور ا بروبو دو تام كو دي لوتور ا بروبو دو تام ماذا يقول الكاتب على موضوع النص ولا يقدروا نقولوا سي كوا لو تام دو تيكست سي كوا لو تام دو تيكست لو تام هو توجور تلقاوه دونك تلقاوه سو فورم دون فراز سامبل تلقاوه بيقول باينه اون فراز سامبل كي سو تعاود بزاف في النص فهمتوا هذاك هو لو تام دو تيكست دونك انكور عندكم ارغومون هما الحجج و بيان الافكار لي زارغومون هما افكار نستعملهم باش نقنع حاب يقول لا تيز توجور تكون معاها لي زارغومون ما كاش كيفاش اون تيز وحدها في نص ارغومونتاتيف ما كاش كيفاش ارغومون وحده بلا لا تيز ديالو فهمتوا دونك مثال دوكا انيسا كاسكو ايل فو فير ايل فو كونفانكر سي بارون دو لا ليسي سورتير avec ses amis. Anissa, il y a une petite fille. Elle peut être les parents d'elle, hein? Papa ou maman, hein? Parce qu'ils lui ont trouvé. Où est-ce qu'il y a la thèse? Il y a convaincre les parents pour laisser Anissa sortir. Il y a l'azma à Anissa d'être la valdeha ou à l'âge
دو لا ليسي سورتير باش يخلوها تخرج. هذه هي لا تيز، هكذا نلقاو لا تيز. دوكا واش لازم دير باش تقنعهم لي زلاف؟ قولوا لي. لازم تستعمل دي زارغومون، لازم تستعمل حجج، لازم تستعمل افكار. تري بيان. وعلاش باش تقول لهم وعلاش راهي حابه تخرج؟ تري بيان. هاد لي زارغومون كيما توجور نقول لكم توجور يكونوا معاهم باش نوصلوا الميساج خير وخير. دي زيكزامبل، امثله. تري بيان. دوكا نشوفوا واش معناتها ريفوتاسيون. ريفوتاسيون هي اتر كونتر لا تيز. كاين نصوص فيهم تاز وحده، حاب يقول راي واحد، فيه الكاتب يمد الراي ديالو ومن بعد يمد الحجج ديالو ومن بعد لا فان. هذا ما كان. وكاين نصوص واحد اخرين لي زلاف فيهم زوج حجج، فهمتوا؟ الحجه الاولى تاع الكاتب والحجه الثانيه هي كونتر الحجه ديالو، حاب يقول لي راهم يسمعوا في النص ديالو راهم كونتر، يمدوا فكره ديالهم وكل واحد يمد لي زارغومون ديالو. دونك غوفوتي هي او بيان غوفوتاسيون هي كونتر لا تيز، وهي ضد الحجه المطروحه. نمدوا فكره ثانيه تاعنا كيف نمدوا فيها لي زارغومون الحجج ديالنا ونسيو نقنعوا ولا نسيو نفهموا وعلاش خيرنا هاد لوبينيون ولا هاد الراي. داكور، هادو هما الكلمات لي زلاف اللي لازم نشفاو عليهم باسكو تلقاوهم بزاف في الاسئله المطروحه على شنو، على لو تيكست ارغومون تاتيف. دونك ابري افوار فو اي اكسبليكي لو تيكست